الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإنني أحمد الله صادقا من نفسي متواضعة ونيابة عن حضرات الأعضاء والمسؤولين والمشاركين، نحمد الله تبارك وتعالى على هذا التجمع الكبير في القيمة والكبير في القامة. فقد جمع هذا التجمع بين المزيتين، القيمة والقامة، والقيمة لها فضل دائما في تاريخ الإنسانية وفي تاريخ الآداب وفي تاريخ الغايات وفي تاريخ الأهداف وفي تاريخ الرسالات. فإنني أحمد الله تبارك وتعالى أصالة من نفسي ونيابة عنكم جميعا، وخصوصا المسؤولين والداعين والمنظمين لهذا الاحتفال، على أن الله سبحانه وتعالى قد جمع أكرمنا بكبر القيمة، بفضل القيمة وكبر القامة. قد اجتمعت هاتان الخصلتان وهاتان المزيتان في تجمع، وحتى في جيش، وحتى في حكومة، وحتى في دعوة كبيرة عالمية قد جمعت بين المزيتين العظيمتين الفاصلتين الحاسمتين المقررتين لمصير الإنسانية في بعض الأحيان. فأما القيمة فالدعوة إلى الرسالات السماوية، وفي مقدمتها وعلى رئاستها الدعوة الإسلامية، والدعوة الإسلامية كدعوة الأنبياء جميعا، ودعوة سيد الأنبياء عليه الصلاة والسلام لا تنحصر في عقائد فقط، وفي عبادات فقط، وفي مظاهر فقط، وفي شعائر فقط، إنما هي دعوة عامة للحياة، شاملة للحياة، ودعوة إلى صياغة الحياة صياغة جديدة، صياغة نبوية، صياغة سماوية، صياغة خلقية، صياغة مبدعية، صياغة هدفية، صياغة تجمع بين السياقات التي يفكر فيها الإنسان والتي نزل بها الكتب السماوية. فإن وجود هذا التجمع ووجوده في هذا البلد الإسلامي العريق ذي الفضل على العالم الإسلامي كله. وأنا أقول وأستشهد الله تبارك وتعالى أني أنوه في هذه الكلمة عن بلادي وعن شعبي وعن الوجود الإسلامي في القارة الهندية، أن لهذا الشعب التركي ولهذا البلد التركي فضل لا ينسى، فضل في حماية الإسلام، فضل في رفع راية الإسلام، فضل في الدفاع عن قيم الإسلام والقيم الإنسانية. فوجود هذا التجمع ذي القيمة الكبيرة وذي القامة الطويلة هذا دليل على أن الإسلام لا يزال حيا ناميا، وأن الإسلام لا ينحصر في نطاق العقائد فقط مع قيمتها الكبيرة عند الله تبارك وتعالى وعندنا جميعا، ولكنها لا ينحصر في عقائد معينة، ولا في عبادات مرسومة وعبادات مشخصة ومعينة، ولا تحذير وإنذار فقط، بل يشمل الحياة كله ويسلوب الحياة سياسة جديدة. وفي الحقيقة إننا مهما حاولنا لم نستطع أن نقول أكثر وأحسن، واستغفر الله تبارك وتعالى. أقول أصالة نفسي ونيابة عنكم، لو اجتمع أدباء العالم كلهم وأرادوا أن يمدحوا شيئا ذا هدف خاص وغاية خاصة، غايات نبيلة، والدعوة الإنسانية إلى ما فيها سلامتها وإلى ما فيها كرامتها، لم يستطيعوا أن يقولوا أحسن ما قال الله تبارك وتعالى: ومثل كلمة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ولا أبلغ من قول الله تبارك وتعالى. فأكتفي بهذا وأهنئ نفسي
أصالة أهنئكم جميعا على أهنئ المسؤولين والدعاة إلى هذا التجمع. فوالله كان كثير من الاختيار الذين لهم اطلاع على اتجاهات العالم الإسلامي وعلى ما يفور فيها من الفتن ومن الدعايات المضللة الضالة والمضللة، ما كانوا يقدرون أن في هذا البلد العزيز الكبير الحبيب إلينا، ولكن أنه أصيب بمحن تعرفونها أكثر مني، يكون يتهيأ هناك هذا التجمع الهادف الخاص بهدف خاص ليس من طبيعة هذه البلاد، هو الدعوة الأدب الإسلامي الإلهي القرآني الإنساني الفاضل. فأنا أهنئكم جميعا ورحمة الله تبارك وتعالى وأشكره تبارك وتعالى، وأتفاعل بذلك إنه ليست بداية ستنتهي، بل هي بداية سلسلة لا نهاية لها إن شاء الله، جغرافيا ولا تاريخيا ولا مبدئيا ولا عقائديا ولا لسانيا ولغويا. وإنني يكتفي بهذه الكلمة القصيرة، وهنالك برامج وهنالك كلمات أخرى ذات قيمة كبيرة. وأنا أحمد الله تبارك وتعالى أسألة نفسي ونيابة عنكم جميعا على تحيي هذا التجمع في هذا البلد الإسلامي العريق، هذا البلد الإسلامي القائد للعالم الإسلامي كله. وصلي على نبي صلى الله عليه وآله وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.